اسفه يا استاذه. قلت لك انا اسفه. اسفه انت مين ده؟ انت كده اللي انت بتعمله ده ما اعرفوش. مش تبقى بتاعي. قصدك ايه؟ مش قصدك ايه؟ معلش يا ست ايه؟ معلش يا ابني اعتبرها اختك ومعلش حقك عليا. والله العظيم لو في ست راح اخلها من شعرها. انا اعرفك حرام عليك. خلاص هي غصبا عنها يا ابني. عيني والله العظيم اخلها من شعرها. ايه اللي انت عملته؟ متخلف ولا ايه؟ مش ليه متخلف ليه؟ انت عملته ده متخلف ليه؟ ايه اللي انت عملته؟ هي خايفه على الطفل اللي في العجله تشيله على ايديها وتفتح قدامها. ودون مقدمه.